السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي عزيزاتي، مرحبا بكم دائما في قناتكم قناة فاضل المتنوعة. واليوم جيتكم في فيديو جديد، هذا ما فيه شقة، ما فيه تعب، ما فيهش تمارة، فيديو ديال الحمام وديال خرج وارتاح، ما فيهش اتعاب نهائيا. واليوم الجمعة في العشية اختاريت نجي فيها للحمام حيت غدا السبت البداية ديال العطلة، واول حاجة عطله سعيدة للجميع يا ربي، حيت غدا السبت عارضه عليا بنت عمتي السبوع ديال وليدها، ولدات وليد، والله يجعلو عليها مبارك ومسعود يا ربي، ويجعلو زيادة في الاسلام، والله يهديهم ليها ويحفظهم ليها. كبرات بيا انا وبنياتي، الله يكبر بيها والله يجازيها بالخير. وصافي اليوم الجمعة بالليل انا بديت التحضيرات ديالي اللي مشينا كنا للحمام انا وبنياتي والزوج ديالي وولدي، صافي باش نتحمحمو، وغدا السبت نصبحو مرتاحين في الصباح، والعشيه غادي نمشيو فيها للصالون تقريبا مع ديك الوحدة. صافي وانا غادي نصور لكم ان شاء الله كلشي، يعني كاع اي حاجة درتها غادي نصورها لكم، وخليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر، لان فيديو كما قلت لكم ديال الراحة، ما فيهش تعب، ديال الحمام والصالون والخروج، فيديو ديال المتعة. وكنمشي لواحد الحمام هنا قريب ليا في الحومه، تبارك الله ما شاء الله، بعد السيدات اللي تيكونوا تما عندهم حسن المعاملة، شكرا لهم بزاف والله يجازيهم بالخير ويعطيهم صحيحتهم. اول حاجة بعد الانسان لهلي يخطي صحيحته، و surtout الانسان اللي كتحتاجو وكتلقاه، الله يخلي لهم صحيحتهم يا ربي. صافي وكيف ما لاحظتوا معايا لبسنا حويجاتنا، وحنا دابا مشينا باش نتعشاو في واحد restaurant قريبه لينا، غير حتى هي تما في الحومه ديالنا اللي كنمشيو ليها ديما، عندنا اصدقاء فيها. صافي من بعد ما غادي نتعشاو غادي نمشيو لدارنا نعسو نرتاحو، وخليكم معايا حتى الغدا في الصباح ان شاء الله، وغادي نصور لكم فاش غنكون ماشية للصالون ان شاء الله باذن الله. وهنا غادي نقول لكم صباح الخير، صباح النور، صباح السعادة والتفاؤل يا ربي، الله ييسر الامور. صبحت ما قديتش نفطر، خديت قهيوه والشكلاط والفقاص، صافي هادو هما اللي خديتهم باش يعطيوني الطاقة. صافي دابا وغادي نمشي للصالون باش نقاد حالتي ان شاء الله باش نمشيو للسبوع. من بعد ما صيبت في الصالون عاد لاله نوال الغزالة اللي ما شاء الله عليها، الله ييسر لها ويعطيها صحيحتها يا ربي، ها هي الغزالة ديالي. صافي من بعد ما ساليت من الصالون هاني ماشية للسبوع، ايوا خليكم معايا. ايوا بصحتنا وراحتنا الرفيسه ما شاء الله، دايرة الرفيسه بالدجاج بلدي، واحد الرفيسه يا سلام، الصلع النبي عليها والله يعطيها صحيحتها وشكرا. وكنقول لها الولد يتربى في عزك ان شاء الله يا ربي، والله ييسر لك ويسهل عليك. وما شاء الله كان كل شيء متول، كل شيء على حقه وطريقه، اللهم بارك يا ربي. من بعد ما سالينا من السبوع رجعت للدار انا وبناتي، بدلت حوايجي ولبست الحوايج ديال الخروج باش نخرجوا نمشيو نتسولاجاو في شي بلاصة اللي غنرتاحوا فيها ونكملوا فيها العشية ديالنا ونبدلوا الجو مع بعضياتنا. وصافي دابا حنا خرجنا شدينا الطريق غادي نمشيو للمدينة ان شاء الله، وحتى جامع الحسن الثاني تما فين بغاو الوليدات نبدلوا الجو. ملي وصلنا حدا الجامع تبارك الله لقينا واحد البرد، كاين البرد سبحان الله. راه ما بالنهار كانت الشميشه، كان الجو مشمش، ولكن ديك الساعات كانت 9:30 ديال الليل، كاين البرد اللهم بارك. وصلت هنا لقيت هاد الحمام، ولا هو كاين من شحال هادي، يعني اي انا خديت منهم معلومات وحطيت لكم النمرة ديالو، يعني اللي بغى ياخذ معلومات اكثر ويفهم التوقيت يتصل بهم في هذاك الرقم اللي راني صورته تما وياخذ معلومات اكثر. واحد الحمام كاين تما ما شاء الله ما شاء الله، واعر واعر، يعني الا مشيتوا ليه اكيد ما غتندموش. وتبارك الله لو كان الليل، ولكن الدنيا عامرة وكاين الرواج، لان كما قلت لكم البداية ديال العطلة الجو زوين. وهالبنياتي كيتصوروا هما والصديقه ديالهم. وهنا الزوج ديالي دخل صلى العشاء هو وولدي، واصلا هذاك الجامع فيه الصلاة متعه متعه، يعني ملي كتدخل كتصلي فيه قسما بالله كتحس بواحد الراحة نفسانيه، والحمد لله يا ربي. وكنتمناو من الله ييسر لينا في الشهر الكريم نبداو نمشيو هكا في ال week-end نصليو فيه التراوح، لانه هو بعيد عليا شوية على البلاصة اللي تنسكن فيها. كنتمنى من الله ييسر ليا وللجميع يا ربي. وكما قلت لكم في البداية ديال الفيديو، هادي week-end ديال الراحة والانسان يرتاح من الضغوطات ديال الخدمة والقرايه ويستمتع شوية بوقته. من بعد ما جبنا دويره حدا جامع الحسن الثاني، مشينا تعشينا وغناخذوا ال glace وغنديوه معنا للدار. ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، ونتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله.